أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه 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 اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه أفضل صلاتك عدد معلومتك وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه أفضل صلاتك عدد معلومتك وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه أفضل صلاتك عدد معلومتك وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه أفضل صلاتك عدد معلومتك وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه أفضل صلاتك عدد معلومتك وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه أفضل صلاتك عدد معلومتك وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه أفضل صلاتك عدد معلومتك وبارك وسلم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم اللهم إني أعهد إليك في هذه الحياة الدنيا بأني أشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك له وأشهد أن محمدا عبدك ورسولك فلا تكلني إلى نفسي فإنك إن تكلني إلى نفسي تقربني إلى الشر وتباعدني من الخير وإني لا أتقل إلا برحمتك فاجعل لي عندك عهدا أوفي إلى يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم
اللهم إني أعهد إليك في هذه الحياة الدنيا بأني أشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبدك ورسولك، فلا تكلني إلى نفسي، فإنك إن تكلني إلى نفسي تقربني إلى الشر وتباعدني من الخير، وإني لا أتقل إلا برحمتك، فاجعل لي عندك عهدا أوفيه إلى يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. اللهم إني أعهد إليك في هذه الحياة الدنيا بأني أشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبدك ورسولك، فلا تكلني إلى نفسي، فإنك إن تكلني إلى نفسي تقربني إلى الشر وتباعدني من الخير، وإني لا أتقل إلا برحمتك، فاجعل لي عندك عهدا أوفيه إلى يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. اللهم إني أعهد إليك في هذه الحياة الدنيا بأني أشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبدك ورسولك، فلا تكلني إلى نفسي، فإنك إن تكلني إلى نفسي تقربني إلى الشر وتباعدني من الخير، وإني لا أتقل إلا برحمتك، فاجعل لي عندك عهدا أوفيه إلى يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد.
وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. اللهم إني أعهد إليك في هذه الحياة الدنيا بأني أشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبدك ورسولك، فلا تكلني إلى نفسي فإنك إن تكلني إلى نفسي تقربني إلى الشر وتباعدني من الخير، وإني لا أتقل إلا برحمتك فاجعل لي عندك عهدا أوفيه إلى يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. اللهم إني أعهد إليك في هذه الحياة الدنيا بأني أشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبدك ورسولك، فلا تكلني إلى نفسي فإنك إن تكلني إلى نفسي تقربني إلى الشر وتباعدني من الخير، وإني لا أتقل إلا برحمتك فاجعل لي عندك عهدا أوفيه إلى يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. اللهم إني أعهد إليك في هذه الحياة الدنيا بأني أشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبدك ورسولك، فلا تكلني إلى نفسي فإنك إن تكلني إلى نفسي تقربني إلى الشر
وتباعدني من الخير وإني لا أتقل إلا برحمتك فاجعل لي عندك عهدا أوفي إلى يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.